السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وأحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم مزيد من التوفيق والنجاح بإذن الله. دونك كيف ما شفنا في لا سيونس بريسيدونت دوينا على لو كوندكتور اوميك، اوسي شفنا لو كوندونساتور وشفنا اوسي لو جينيراتور دو كورون ايديال. دونك في هاد لا سيونس هادي ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا بريسيزامون لي زيكواسيون ديفيرونسيال، شنو هما لي زوتيليتي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو سيركوي RC ou bien sûr plusieurs paramètres concernant le circuit. Mais avant de démarrer la séance, je vous informe que à la fin de la séance, il y aura une question. Les gens bien sûr les commentaires, les réponses ديالكم. Aussi, غادي نطلب منكم ديروا لايك وتبارطاجوا les vidéos مع les amis ديالكم. Donc pour plus des informations, suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. Donc concernant le générateur de tension, bien sûr le symbole ديالو هو هذا، idéal bien sûr variable وكنديرها e minuscule، العكس ديال générateur de courant idéal bien sûr كتكون idéal constante وكتساوي bien sûr Q sur T. هاد I هنا variable كتساوي dQ sur dt. Mais قبل ما ندوزو les détails des choses، parmi les questions souvent اللي كتحط في les exercices هما bien sûr les équations différentielles كيقول لك établir l'équation différentielle. Premièrement, اشنو هي une équation différentielle؟ Une équation différentielle كتكون فيها primitive ديال واحد fonction et dérivée ديالها. Par exemple, supposons f de x égale à cosinus x. Donc f prime de x شنو هي moins x prime sinus de x. Donc x prime هي 1 donc هي moins sinus de x. f seconde تقول لي bien sûr dérivée ديال sinus x. Sinus x ou cosinus x moins تولي عندي هي moins cosinus x. Donc f plus f seconde est égal cosinus x moins cosinus x, c'est-à-dire que la somme égale 0. Donc c'est une équation différentielle. علاش est une équation différentielle؟ حقاش فيها primitive ou dérivée، soit dérivée الاول ولا dérivée الثاني ديال même fonction. Donc رد معايا البال هنا، هذا اش كنسميها une équation différentielle de deuxième degré. علاش؟ فيها dérivée seconde. نقدر نلقى équation différentielle de premier degré اللي فيها bien sûr premier dérivé. كنلقاو فيها البريميتيف والديريفي الاول. هاد لو تيب هذا ديال les équations différentielles غادي نشوفوهم في لو سيركوي LC. لو سيركوي LC idéal كتكون فيه بوبين au condensateur. Les équations différentielles اللي غادي نكون فيهم primitive dérivé الاول dérivé الثاني غنشوفهم في لو سيركوي RLC. اما les équations différentielles اللي غادي يكون فيهم البريميتيف وغير البرومي ديريفي غادي نشوفهم في لو سيركوي RC وفي لو سيركوي RL. Donc deuxième point باش نسميها une équation différentielle، قلنا الكريتير الاول خصو يكون فيها البريميتيف والديريفي ديال نفس الفونكسيون، الكريتير الثاني خصو يكون السوليسيون ديالها سو فورم دون فونكسيون. هاد لي زيكواسيون اللي كيكون فيهم غير الديريفي الثاني والبريميتيف كيكون السوليسيون ديال هاد ليكواسيون سينيسويدال. باغ كونطخ لا يكون فيها البريميتيف الديريفي الاول والديريفي الثاني كيكون السوليسيون ديالهم سينيسويدال اي اكسبونونسيال. هادشي بيان سور حيدوه من المقرر. كانوا دي سوليسيون ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال في لو سيركوي RLC. دونك شنو بقاو لينا لي سوليسيون دي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي فيهم دوزيام دوغري وما كاينش الديريفي الاول، كاين غير البريميتيف والديريفي الثاني في لو سيركوي LC. وبقى لنا لي سوليسيون ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها البريميتيف والديريفي الاول اللي هو بيان سور غادي نشوفوه في لو سيركوي RC وفي لو سيركوي RL. دونك اون ايكواسيون ديفيرونسيال خصو يكون فيها الديريفي والبريميتيف وخاص يكون السوليسيون ديالها سو فورم دون فونكسيون. نوتي بيان انه كاين واحد البارتي في لي ترانسفورماسيون نوكليير فيها لي زيكواسيون ديفيرونسيال، فيها 3 زيكواسيون ديفيرونسيال غادي نعاود نرجع عليها. فيها بيان سور ليكواسيون ديفيرونسيال دو لاكتيفيتي A، équation différentielle en fonction du nombre des noyaux restants ou équation différentielle en fonction du nombre des noyaux désintégrés. 3 équations différentielles غنعاودو نرجعو نشوفوهم في النوكليير. بيان سور كان لوبجيكتيف ديالي هو انني نتريتي معكم هاد البارتي هادي لي زيكواسيون ديفيرونسيال في لو سيركوي RC وفي RL اللي نعاودو نشوفو اشنا هما لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي نشوفو في النوكليير. بيان سور اللي ما كيتحطوش سوفون في لي زيكزامان، مي il faut bien sûr mettre en évidence toutes les questions, toutes les situations possibles sous la disposition de nos étudiants bien sûr.
Donc passons maintenant le travail avec le générateur de tension. Premièrement, on va traiter la charge du condensateur. Premièrement, j'ai trois positions. Je n'ai la position, bien sûr, le condensateur il fait la charge. Une position, le condensateur est lié à la charge. Bien sûr, il y a la position numéro 1. La position numéro 1. Pourquoi? Quand je fais de la position numéro 1, je relie directement le condensateur avec le générateur. Donc, le générateur, le courant diélo, bien sûr, variable. Et une variable, ce que c'est d de q sur dt. Donc, on va traiter la charge du condensateur. La charge, ça veut dire qu'on a relié le condensateur, la capacité C, avec le générateur, bien sûr, la force électromotrice E. Donc, soit on la charge ou bien un échelon de tension. Et bien sûr, certains exercices, ils veulent tracer l'échelon. L'échelon de tension, on dit le temps. On a bien sûr, on dit UC, sur le temps égal 0, avant 0. Avant 0, il y a l'interrupteur K, lorsque l'interrupteur K est ouvert. L'interrupteur K est ouvert. La tension au bord du condensateur. La tension au bord du condensateur égale 0. Alors, nous avons le cas d'un condensateur initialement déchargé. Nous avons un condensateur initialement déchargé. Et chaque UC, que c'est 0. 0 avant mais l'interrupteur fait la position 1, UC égale 0. Donc maintenant, lorsqu'on met l'interrupteur K fait la position 1, le condensateur, bien sûr, va se décharger. Je vais dire, voilà. Donc, mais il y a la valeur maximale. Donc, lorsque UC atteint la valeur maximale, devient constante. Je n'ai dit, il y a UC max. Il y a de tracer l'échelon montant ou bien un échelon de tension. Avant 0 et après le 0. Bien sûr, dans le cas général, UC max, il y a E. Dans le cas général, le condensateur initialement déchargé. Un des condensateurs dans le circuit. Attention, un des condensateurs dans le circuit. Où le circuit est initialement déchargé. Le condensateur aussi supportait la tension du générateur. C'est-à-dire, si tu as UC max égale à E, tu as dans le circuit un seul condensateur. Attention. Le condensateur initialement, bien sûr, déchargé, ou bien sûr le condensateur capable de supporter toute la tension arrivant, bien sûr, du générateur. Bien sûr, à des cas généraux. Bien. Avant même de faire les équations différentielles, ou bien sûr, les équations différentielles, on premièrement, quels sont les paramètres et quelles sont les variables. Donc, les paramètres du circuit. Il me reste un paramètre ou les constantes. Attention. Il me reste les paramètres ou les constantes. On a bien sûr E, R et C. Les constantes du circuit, on a E, R et C. Donc l'inverse des constantes, on a les variables, circuit, on a I, Q, UC et UR. Ou bien sûr, l'énergie électrique stockée par le condensateur ou bien la puissance électrique. Donc, je vais variable dans le circuit diali. J'ai 6 variables. Donc, le générateur délivre un courant variable. Ou bien sûr, le courant variable d'après la loi d'Ohm, UR, c'est R fois I. Je gagne la R constante. Donc, le cas R constante ou I variable, quand UR va automatiquement variable. Donc, je gagne UR variable. Donc, le condensateur est initialement déchargé. Mais lorsqu'on met l'interrupteur K dans la position 1, il va se décharger. Il est la charge, bien sûr, augmente en fonction du temps. Donc, Q initialement égale à 0. Après une durée, Q, bien sûr, Q max. Donc, le générateur est totalement, bien sûr, chargé. Bien sûr, on sait que Q, le condensateur qui fait la séance précédente, c'est C fois UC. C qui dira, c'est constante. Donc, puisque Q variable ou C constante, qui est UC? UC, bien sûr, variable.
variable fois constante غيعطيني variable و bien sûr que راه variable. دونك عرفنا علاش هاد لي 4 variables الاولين بعدا علاش sont variables. عندك I, Q, UC et UR. Bien sûr هاد لي دو غادي نشوفوا من بعد علاش l'énergie électrique du condensateur est bien sûr variable. غنشوفوا la puissance électrique pourquoi elle est aussi variable. Donc puisque عندي 6 variables خاصهم يكون عندي normalement 6 équations différentielles. Mais في لا شارج ركز معايا مزيان mais في لا شارج هاد لي دو équations différentielles ما عندكمش لي سوليسيون ديالهم. لي سوليسيون ديالهم ما كاينينش في البروغرام. دونك اشنا هما لي زيكواسيون اللي في لا شارج انا كنت في لا شارج ماشي في الديشارج. دونك اشنا هما لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي كاينين السوليسيون ديالهم في البروغرام ديالنا هما هاد لي 4 ايكواسيون ديفيرونسيال. دونك 4 ايكواسيون ديفيرونسيال كاينين لي سوليسيون ديالهم هذاك الشيء غندوي عليهم هما. اما في الديشارج نقدروا نزيدوا هاد لي دو علاش لا سوليسيون ديالهم في لا ديشارج il existe في البروغرام ديالنا بيان سور. علاش غنلقاو ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دي فاريابل؟ حقاش حنا قلنا قبيله بان ليكواسيون ديفيرونسيال خاص يكون فيها البريميتيف او ديريفي. ما يمكنش نلقى ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو لان دي بارامتر. علاش؟ حقاش الي كونستونت. الا بغيت تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو لان دي بارامتر خاص بيان سور ليكواسيون ديالو تكون فيها ديريفي. و بيان سور ما يمكنش نحسب الديريفي ديالو. علاش؟ الديريفي ديالها بيان سور ايكال زيرو. دونك ما بقيتش لقيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو كاباسيتي ou bien en fonction de R ou bien en fonction de E. Même que si يلقى équation différentielle en fonction de l'un des paramètres de l'un des constantes. علاش؟ حقاش l'équation différentielle خاص يكون فيها primitive و dérivé ديال نفس الغروندور. إذا ما يمكنش نلقى équation différentielle en fonction de l'un des constantes. Donc باش غنلقى هاد l'équation différentielle غنلقاها en fonction de l'un des variables. Donc شحال عندي ما فاريابل؟ عندي 4 فاريابل اللي عندهم بيان سور لي سوليسيون ديالهم. داكشي اللي غندوي على équation différentielle en fonction de ces variables. Donc, on va d'abord les équations différentielles. Donc, pour établir l'équation différentielle en fonction de l'un des variables, toujours on utilise la loi des Maille. Bien sûr, on va établir l'équation différentielle en fonction de UC. Premièrement, si je veux UC, donc on dit IA, I. Je vais représenter UC في الconvention récepteur. هذه عندي هي UC في le sens inverse. مع IOH bien sûr دوينا عليه. هذه bien sûr هي UR. ديما كنشوف le sens de I. في هذه هي UR في convention récepteur. بالنسبة للجينيراتور كيدير bien sûr convention générateur يعني I و E كيكون عندهم même sens. و bien sûr هنا رد معايا البال في لا شارج le condensateur il est relié مع الجينيراتور مع هاد الريزيستونس مع هاد le conducteur ohmique de résistance R. ملي غنبغي ندير لا ديشارج رد معايا البال في البوزيسيون bien sûr 3 غادي يولي عندي هذا الكوندونساتور ريليي مع هذا لو كوندكتور اوميك R0 و بيان سور مع لو كوندكتور اوميك دو ريزيستونس R. انا بيان سور شكندير دابا كنتريتي لا شارج يعني ها لو سيركوي ديالي ما ديرش فيه بحال ما كاينش. علاش؟ حقاش الكوندونساتور ماشي ريليي مع هذا الكوندكتور اوميك دو ريزيستونس R0. دونك شكون عندي دابا في لو سيركوي؟ ها لو سيركوي ديالي واد لو سيركوي فيرمي واد شتيه. Donc, je viens de le circuit, condensateur, conducteur ohmique de résistance R et bien sûr générateur. Est-ce qu'il y a la loi des Maille qui dit tout simplement la somme des tensions des récepteurs qui sert bien sûr la tension du générateur, bien sûr, à la séance précédente. Donc, on va dire d'après la loi des Maille, nous avons UC plus UR que c'est E. Attention à les variables, les minuscules. لأنه bien sûr أي grandeur variable كيف ما قلت لكم أي grandeur variable ديرو minuscule وأي grandeur constant ديرو majuscule. دونك حنا بغينا équation différentielle en fonction de UC غادي نخلي UC ها هي plus UR d'après loi d'Ohm هي R في I égale bien sûr à E. و bien sûr ملي تكون خدام نتايا كتريتي هذا الشيء هذا اشنو دير كيلكو غولاسيون حطهم حداك. اشنو شفنا أن I هي دي كيو sur dt. شنو هي كيو؟ هي سي فوا يو سي. غتعوضها تولي عندي هي دي سور دي تي ديال سي فوا يو سي. دونك سي مالها سي كونستانت. اش غندير لها؟ نخرجها من الديريفي. شكون كيبقى في الديريفي؟ اللي كيبقى في الديريفي هو الفاريابل. اش ولات عندي هنايا؟ هي سي دي يو سي سور دي تي. عندي كيو كتساوي سي فوا يو سي وعندي يو ار كتساوي ار فوا اي. دونك هادو دي غولاسيون حطهم حداك وبدا خدام. دونك ايش كتساوي دي كيو سور دي تي. انا شنو باغي؟ بغيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي. اذا ما نخدمش بهادي هاي. دونك ايش كتساوي؟ اي كتساوي سي دي يو سي سور دي تي. نعوضها هنا غتولي عندي يو سي
voilà, plus RC DUC sur DT égale bien sûr E. Donc باش عوضنا اي عوضنا اي بال 7 دي يو سي سور دي تي من جبناها بان اي ديال هذا الجينيراتور هذا ايكال دي كيو سور دي تي. دونك هذه ايكواسيون ديفيرونسييل en fonction de UC. Bien sûr, je peux exploiter l'équation différentielle. مثلا نقدر نجبد منها مثلا la valeur de UC maximale. Donc عندي نجي هنا نعوض UC ب UC max plus RC في D sur DT ديال UC max, le tout égal bien sûr à E. Notez bien que أي grandeur variable في هادو ملي كيوصل لا فالور ماكسيمال ديالو كيولي كونستون. وهذا الشيء بيان سور اي لوجيك. مثلا خدينا واحد التليفون بورطابل حطيناه يتشارجا بيان سور اون سيبوز انه مثلا لا شارج ديالو ايكال زيرو. هاد التليفون بورطابل شديناه حطيناه مع الجينيراتور برونشيناه في الشارجور ديالو وبرونشيناه مع الجينيراتور. بيان دونك ملي غيوصل لا فالور ماكسيمال غيوصل 100% وغنخلي انا غولي مع الجينيراتور واش غيفوت 100%؟ ما غيفوتش 100%. اذا اش كيوقع واخا كنخليه برونشي مع الجينيراتور كيبقى لا طونسيون اللي يوصل ليه كونستانت اللي هو 100%. حتى هاد الغروندور هادو سون دي غروندور فاريابل ولكن ملي كيوصلوا لا فالور ماكسيمال اش كيولي كونستانت. ما يمكنش يفوت لا فالور ماكسيمال ديالو. بيان دونك بويسكو يو سي ماكس اي كونستانت ديريفي ديالها غتساوي زيرو اذا هاد لو تيرم كامل غيمشي ليا زيرو. اش غيبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا ان يو سي ماكس ايكال ا او. وبيان سور هادشي اللي قلنا قبيله في لاشلون دو طونسيون. بيان سور في l'examen ديال 2018 سيونس ماتش عطاهم هاد لاكوب قالوا لهم بيان سور درنا واحد ليكسبيريونس وبيان سور نوطينا دي يو سي سور دي تي سور اون فونكسيون دو يو سي. دي يو سي باش بالفولت سور لو طون بسكوند. اذا تولي عندي الفولت سور سكوند ولا نقدر نقول هي الفولت فاش في سكوند موان 1. Donc, attendez DUC sur DT en fonction de volts seconde moins 1 ou bien sûr UC بالفولت. Attendons bien sûr هذا droite هذا une fonction affine et décroissante. Donc, premièrement, بين les questions اللي غيجوني كيف ما قلت لكم في السيونس اللي فاتوا باينين les questions اللي غيجوني à propos d'une fonction linéaire ou une fonction affine غادي يجوني سوا عندهم relation مع le coefficient directeur ديال la droite ولا عندهم relation مع l'ordonnée à l'origine. واحدة من هاد لي دو. إذا أول حاجة قلت لكم شنو ديروا؟ أول حاجة كتب ليكواسيون ديال دغوات. هذه بيان سور إت اون فونكسيون أفين. دونك ليكواسيون ديالها اش تقول لي؟ تقول لي دي يو سي سور دي تي إيكال ا كا فوا يو سي بلس بي. اشنو هي كا؟ بلاصة إيكغيك بيان سور درنا دي يو سي سور دي تي. بلاصة إكس في المات يو سي. وهذه بيان سور هي ليكواسيون ديال لا دغوات. شنو هي كا؟ هو الكوفيسيون ديريكتور. شنو هو بي؟ هو لوردوني à l'origine. Bien sûr car كنعرفوا نحسبوها ناخذ 2 بوان وبيان سور كار غنلقاها نيجاتيف لان لا فونكسيون لا ديكروسونت وبي هي هاد لا فالور هادي. لقينا كا ولقينا بي كنعرفوا نجبدوا كا وكنعرفوا نجبدوا بي. ناخذ باغ اكزومبل 2 بوان. هاد البوان مثلا هنا مثلا 7.8 باغ اكزومبل. ناخذ واحد البوان اخرى ها هي لا بروجيكسيون هنا مثلا 4.2 هنا مثلا لا بروجيكسيون 10. Bien sûr, on a des valeurs arbitraires. Donc, à ce point, on dit, par exemple, les coordonnées de A, on a 10 sur l'axe des abscisses et 4.2 sur l'axe des Y. À ce point, on a B, les coordonnées d'A, bien sûr, sur X, on a 0, sur Y, on a 7.8. Donc, K à quoi est égal? Différence des Y à la différence des X. K à quoi est égal? On va égal à 7.8 moins 4.2 sur 0 moins 10. Négatif. B à quoi est égal? B bien sûr égal à 7.8. Elle dit bien sûr il y a B ordonné à l'origine. Ou bien sûr, on sait les unités, elle dit le volt seconde moins 1, elle dit le volt, elle dit le volt moins le volt, mais j'ai pris ici 4 secondes moins 1. Donc, comme je l'ai dit, les questions qui ont un coefficient directeur l'ordonnée à l'origine. Premièrement, اشنو كنا كنقولوا حنا ديما توجور كنقول لك كتب لي ليكواسيون ديال دغوات كتكتبها ياك وكنقول لك سير قلب على ايكواسيون كتشبه ليها. سير قلب على شي ايكواسيون كتشبه ليها هي باين عندك هنا الديريفي ديال واحد لا فونكسيون و بريميتيف ديالها
اذا ملي غتجيب هادشي هذا غتجيبو من ليكواسيون ديفيرونسيال. علاش؟ حقاش ليكواسيون ديفيرونسيال هي اللي فيها البريميتيف والديريفي ديال نفس الفونكسيون. اذا غنمشي لهنا اش غادي نقول ليه؟ غنقول ليه دابخي ليكواسيون ديفيرونسيال كيس كونا هاد الكروندور هذا نديه هنا غتولي عندي تو سامبلومون ار سي في دي يو سي سور دي تي غادي معاك بشويه موان يو سي بلس او. اذا هاد الكروندور كان بوزيتيف غنديه هنا غيولي نيجاتيف. نقسم كلشي على ار سي غيبقى ليا دي يو سي سور دي تي هنا تولي عندي موان 1 سور ار سي فوا يو سي بلس او سور ار سي. دونك باغ ايدونتيفيكاسيون باغ كومباريزون كومباري ليا هادشي هذا كومباري ليا هاد ليكواسيون مع هادي اش كيبان لك دي يو سي دي يو سي يو سي يو سي. اذا شنو هو كوفيسيون ديريكتور؟ هو هاد غروندور. دونك لو كوفيسيون ديريكتور كا هو موان 1 سور ار سي. اي بي لوردوني à l'origine اش كيساوي؟ بيان سور هو هذا اي بي هي او سور ار سي. دونك مثلا من الكوفيسيون ديريكتور يقدر يكون عاطيني هو ار وطلب مني سي نجبدها وبيان سور هذا الموان مع الموان ديال كا غيولي هادشي بوزيتيف ومن لوردوني à l'origine نقدر نجبد بيان سور او لا فالور دو او. دونك هذه لانتربريتاسيون نيميرو 1. دونك لانتربريتاسيون نيميرو 1 هو انك دير ليكواسيون ديال دغوات وتقلب على ايكواسيون كتبان ليها بيان سور واش كدير؟ كدير لا كومباريزون اونتر لي دو. Le coefficient directeur de la droite هو moins 1 sur RC d'après l'équation différentielle et l'ordonnée à l'origine هو E على RC وكيطلب مني يا إما R يا إما C يا إما E. Les questions غيكونوا على هاد لا فورم هذا. Maintenant deuxième interprétation. Comment on peut interpréter à la droite par d'autres manières. اشنو غادي ندير؟ باش تفهمني اش بغيت نوصل ليك رد معايا البال. أي فالور خديناها ديال دي يو سي على دي تي. أي فالور خديناها ديال دي يو سي سور دي تي. مثلا خدينا هاد لا فالور هادي درنا لا بروجيكسيون ياك اش كنلقى هنا؟ كنلقى لا فالور دو يو سي. دونك شنو هي لا ليكتور ديالي؟ كنقول ان هاد لا فالور دو يو سي ايكيفالونت لواحد لا فالور ديال دي يو سي سور دي تي هنا. اوتر فالور مشينا الاوتر فالور ديال دي يو سي على دي تي درنا لا بروجيكسيون على لا دغوات اش كنلقى؟ كنلقى لا فالور دو يو سي ايكيفالونت لهاد لا فالور ديال دي يو سي على دي تي. متفقين؟ وانا غادي كندير لي بروجيكسيون. ماتنون شنو هي هادي؟ غتقول لي يا استاذ هذه هي لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. كومباري هاد لي فالور كاملين مع هاد لا فالور. اذا اش كيبان لك؟ كيبان لك ان هذه لا فالور ديال يو سي ماكسيمال. علاش؟ ابعد نقطه مشى ليها لا دغوات هي هذه. دونك شنو هي هذه؟ هي يو سي ماكس. واش قلنا على يو سي ماكس؟ هي او. بيان سور شنو كتعرف انت؟ كتعرف ان يو سي مالها يو سي مالها محصوره بيان سور بين 0 اي او. دونك كيف ما بيان سور شفنا في ليشلون مونطون من محصوره يو سي من 0 ل او. دونك اوتوماتيكمون بين 0 او شنو هي لا فالور ماكسيمال ديالها؟ بيان سور هي او. دونك ملي كتولي يو سي ماكسيمال ملي كتولي يو سي ماكسيمال ديريفي ديالها شحال غيساوي؟ غيساوي لي 0. هذاك الشيء اش الديريفي ديال يو سي في هذا البوان كيساوي 0. علاش؟ لان يو سي ولات ماكسيمال. دونك رد معايا البال بويسكو هنا يو سي وصلت لا فالور ماكسيمال ديالها وصلت اون فالور اللي هي كونستونت الديريفي ديالها اللي هو دي يو سي سور دي تي شحال يساوي؟ خصو يساوي ليا 0. دونك هادشي اللي لقينا هاد البوان يو سي وصلت يو سي ماكس والديريفي ديالها شحال؟ الديريفي ديالها كيساوي 0. علاش؟ لان يو سي ماكس كتساوي او كتساوي بيان سور اون كونستونت. نجي هنا لهاد البوان. هاد البوان كيس كي ريبريزونت؟ غتقول لي استاذ ريبريزونت دي يو سي سور دي تي ماكس. هذه شنو هي 7.8. علاش؟ لان هاد لاكس ديزوردوني اش كيمثل ليا؟ كيمثل ليا دي يو سي سور دي تي. اشنو هي هذه؟ اكبر فالور ديال دي يو سي سور دي تي. دونك هي لا فالور ماكسيمال ديال هاد الفاريابل. الفاريابل شنو هو؟ الفاريابل هو دي يو سي سور دي تي. اشنو هي اكبر قيمه ديالو؟ هي هذه. اذا شنو هي هذه؟ راه هي دي يو سي سور دي تي ماكسيمال. حنا بيان سور اون سي كو اي كيف ما قلنا اش كتساوي؟ هي سي دي يو سي سور دي تي. نجيب هاد السي هنا تولي عندي هي اي سور سي دي يو سي سور دي تي. الا قلنا هنا بيان سور ماكس اوتوماتيكمون غنقول هنا ماكس. في هاد لي دو غروندور اي و سي شكون لي فاريابل؟ اي بيان سور فاريابل و سي مالها كونستونت. اذا هاد لانديس ماكس على ما غيدخل على اي لان اي هي فاريابل اما سي مالها سي راها كونستونت. اذا بويسكو اي فاريابل غادي نقول هي اي ماكس. ها هي اي ماكس. معايا انني ملي بغيت نقول اي ماكس راه درت ماجيسكول. علاش؟ لان ملي وصلت لا فالور ماكسيمال ديالها
مالها كتولي كونستونت ولا ولات كونستونت كنديرها بيان سور ماجيسكول. دونك ها هي اي ولات ماكسيمال. اذا علاش دخلنا الماكس على اي؟ لان اي هو الفاريابل، اما سي ما فيهاش الماكس والمين، سي توجور كونستونت ما كتبدلش، عندها نفس لا فالور. مي اي عندها ماكس عندها مين، عندها اون فارياسيون، كاينه اون فارياسيون. دونك هاد الماكس مالو كيدخل على اي. اش غتساوي ليا؟ غتساوي دي سور دي تي ديال يو سي فوالا ماكس. بيان سور دابخي لا لوا دوم يو ار كتساوي ار فوا اي. قلنا هاد لي دو سون دي غروندور فاريابل وقلنا ار بيان سور كونستونت. دونك لا قلنا يو ار ماكس فوالا اش غتساوي لي؟ غتساوي لي ار فوا اي ماكس. اذا اي ماكس اش غتساوي؟ غتساوي هي يو ار ماكس سور ار. اشنو هي لا فالور ماكسيمال اللي يقدر يوصل ليها لا طونسيون؟ بيان سور اي طونسيون ديال اي ريسيبتور في لو سيركوي لا فالور ماكسيمال اللي يقدر يوصل ليها هي لا طونسيون ديال الجينيراتور. بحال دابا قبيله شنو قلنا على يو سي؟ يو سي بيان سور قلنا عليها يو سي لا فالور ماكسيمال ديالها هي او. دونك حتى يو ار لا فالور ماكسيمال ديالها شنو هي او. دونك اي طونسيون في لو سيركوي، وهنا كندوي على لي طونسيون ديال لي ريسيبتور، لا فالور ماكسيمال ديالو هو انه يولي عنده لا طونسيون ديال الجينيراتور. دونك شنو هي يو ار ماكس؟ يو ار ماكس هي او. دونك تولي عندي اي ماكس اش كتساوي؟ هي او على ار. تري بيان. دونك نجي نعوض هنا اش تولي عندي؟ اي ماكس نعوض هنا غتولي عندي هي او على ار فوا سي اش كتساوي؟ كتساوي دي سور دي تي ديال يو سي ماكس ديال هاد لو فاريابل كامل ماكس. وبيان سور هادشي اللي لقينا قبيله لوردوني ا لوريجين لقيناه مالو كيساوي او على ار سي. وهاد دي يو سي على دي تي ماكس راه هي بيان سور لوردوني ا لوريجين. دونك هادي اون دوزيام انتربريتاسيون ديال هاد الغراف هذا. دونك رد بالك ماشي توجور يقول لك عطيني ايكواسيون ديفيرونسيال وما غاديش ليكسبلوطاسيون ديالها. نقدروا نكسبلوطيو ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك حتى لي ستوديون ديال بي سي خاصو حتى هو يتعلم يدير هاد الشيء هذا. علاش؟ لانه يقدر يلقاه في ليكزامان ناسيونال. بحال العام اللي فات كانوا دي شوز اللي هما بيان سور جداد في ليكزامان ناسيونال. يعني خاص يكون ليتيديون ديما كيخدم واحد لو نيفو اسي الفي على سيونس فيزيك. سورتو بيان سور يعرف بيان سور انتربريتي لي كورب et bien sûr les fonctions. Passons maintenant à l'équation différentielle en fonction de Q. Même démarche, donc la loi des mailles UC plus UR égale à E. UC قبيله ما مسيناش علاش؟ لأن كنا بغينا équation différentielle en fonction de UC. Maintenant نعوضها علاش؟ بغيت équation différentielle en fonction de Q. Donc là مشينا هنا قلت لك عطيني Q UC اش كتساوي؟ UC هي Q على C. Donc نعوض UC باش Q sur C plus 1 UR شنو هي R fois I égale bien sûr E. Après il y a Q sur C plus R fois I نعوضها هي DQ sur DT égale bien sûr E. وصلنا لهاد l'étape c'est la réponse. Il قال لك هو trouver l'équation différentielle en fonction de Q وصلت غير هنا c'est la réponse. علاش؟ عندك primitive وعندك dérivé ديال نفس الفونكسيون. بغيتي تزيد واحد ليطاب اخرى اشنو دير؟ غنضربوا هادشي كامل فوا سي. اش غيولي عندك هنا؟ غيولي عندك كيو بلس ار فوا سي دي كيو سور دي تي ايكال او فوا سي. هذه ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو كيو. ضربنا في السي بالضبط لانه هاد الكروندور هذا غندوي عليه من بعد. لو برودوي ار سي، هاد لو برودوي ار سي عنده ديمونسيون دو طون، هو لا كونستون دو طون ديال هاد لو سيركوي غندوي عليه من بعد. دونك انا ديما كنحاول يكون عندي واحد لو برودوي ار سي تو سامبلومون. دونك هاد لو برودوي ار سي فين لقينا مضروب في الكال الاولى والثانيه لقينا مضروب في الديريفي ديال الفونكسيون. نعاود نكتب لك ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو سي لقيناها بحال هكا يو سي بلس ار سي في دي يو سي سور دي تي ايكالا او. اذا كيبان لك توجور ها هو البريميتيف ها هو الديريفي فاش مضروب في ار سي. دونك اوتر انتربريتاسيون هنا رد معايا البال اشنو لقينا قبيله؟ لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال كامله ديال يو سي اللي هو الفاريابل اش كتساوي؟ كتساوي او. اش كتمثل او؟ او ريبريزونت لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. او ريبريزونت لا فالور ماكسيمال ديال يو سي. ميم برينسيپ هنا اشنو لقينا؟ لقينا البريميتيف والديريفي مضروب في ار سي توجور ياك. Qu'est-ce qu'il représente maintenant? Le produit EC. Le produit EC représente la valeur maximale d'IL Q. Car on a Q qui est C fois
UC. هاد les deux grandeurs variables وسميناها constante. Donc اللي قلنا Q max اش غتساوي ليا؟ هي C fois UC max. Donc Q varie en fonction de UC. Par contre هذا مالو constante. وشنو هي UC max؟ UC max قلنا هي bien sûr E. Donc هي E fois C. هذه هي la valeur maximale de Q. هذه هي Q max. إذا شنو هذا؟ هذا لو برودوي EC راه هو لا فالور ماكسيمال ديال Q. شنو هي E؟ هي لا فالور ماكسيمال ديال UC. دونك أي إيكواسيون ديفيرونسيال كا ديال UC و Q اش كتساوي؟ كتساوي بيان سور لا فالور ماكسيمال ديال الفاريابل باش لقيتي انت ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك باسون ماتنون لهاد لو برودوي RC. علاش قلنا أن هاد لو برودوي RC est une constante de temps وكنسموها طو؟ بوركوا؟ غادي نجيو هنا وغادي نقول طو égale RC. باش عرفنا هاد لو برودوي est homogène avec le temps غندير l'analyse dimensionnelle. L'analyse dimensionnelle ou l'équation de dimension. Bien sûr, les étudiants اللي متبعيني من لي زوند هادشي غادي عليه à partir من لي زوند. اشنو قلنا؟ لو ديمونسيون ديال واحد الكروندور فيزيك هو لونيتي ديالو سوف 3 ديمونسيون. شنو هما؟ قلنا لا ماس لا ديستانس اي لو طون. هما اللي ما كنعوضش لو ديمونسيون ديالهم باش بلونيتي. اكزومبل اشنو قلنا؟ دونك لا ماس باش كنحسبوها في لو سيستيم انترناسيونال في الفيزيك بالكيلوغرام. لا ديستانس بالمتر. Le temps بالseconde. L'unité de la masse هي الكيلوغرام. L'unité de la distance هي المتر. L'unité du temps هي السكوند. Mais le dimension de la masse ماشي هو l'unité ديالو. شنو هو؟ هو هاد لو سامبول grand M. Le dimension de la distance ماشي هو l'unité ديالو المتر. Non. هو grand L. كندوز غير من المينيسكول ماجيسكول. و le temps le dimension ديالو ماشي هو السكوند هو grand T. اما مثلا الا قلت لك واحد لا فورس اون فورس لو ديمونسيون ديال لا فورس هي نيوتن. لا فورس كنميزوريوها باش بالنيوتن ولو ديمونسيون ديالها هو نيوتن. لا بريسيون باش كنميزوريوه بالباسكال لو ديمونسيون ديالو هو الباسكال. دونك اي غروندور فيزيك لو ديمونسيون ديالو هو لونيتي ديالو سوف 3 غروندور اللي ما كيكونش لو ديمونسيون ديالهم هو لونيتي. بيان سور هادشي في لو سيستيم انترناسيونال حطوا لينا بيان سور هاد لو بروتوكول حنا كنمشيو عليه. دونك اشنو كندير هنا؟ لو ديمونسيون ديال هاد لي 3 هما هادو. اي غروندور فيزيك كان عندك لو ديمونسيون ديالو هي لونيتي ديالو. باغ اكزومبل الا قلت لك لو ديمونسيون دو لا طونسيون باش هو الفولت. واتونسيون هنا ملي كنكون خدام بلا طونسيون مثلا هنا في الاناليز ديمونسيونيل اش غنلقى راسي؟ غنلقى راسي عندي مثلا يو سي وعندي مثلا يو ار. ما كنقولش لو ديمونسيون دو يو سي. نو ما عندهاش سينيفيكاسيون هادي. علاش؟ لان قال لك ديمونسيون ديال يو سي بالفولت والديمونسيون ديال يو ار بالفولت. اذا ملي تبغي دير الاناليز ديمونسيونيل ما كيبقاش يهمك الانديس. كيهمك غير الغروندور فيزيك اللي هو لا طونسيون. كتحيد يو سي ولا يو ار. طافقين؟ بيان. دونك نجي هنا عندي دابخي لوا دوم يو ار اش كتساوي؟ كتساوي ار اي. اذا لو ديمونسيون دو يو اش كيساوي؟ لو ديمونسيون دو ار فوا لو ديمونسيون دو اي. ما كيبقاش يهمني اي واش فاريابل ولا كونستون. ديمونسيون ديال لانتونسيتي ما كيبقاش يهمني يو ار هي فاريابل باش يو ار بالفولت باش اي بالامبير باش هادي بالاوم. دونك كتحط غير لي سامبول جينيرال اللي كتعرف. دونك ار مالها le dimension de R égale le dimension de U sur le dimension de I. بقات لي C. Bien sûr on sait que I اش كتساوي؟ C DUC sur DT. Donc le dimension de I هنا اش غيساوي ليا le dimension de C fois le dimension de U sur le dimension de T. Bien sûr ما كيبقاش يهمني واش I variable ولا كونستانت. le dimension de C ما كيبقاش يهمني الديريفي ديال واحد الفونكسيون. نو اش كينوص ديريفي؟ كاين طونسيون كندير طونسيون. ما كيبقاش يهمني ان لو فاريابل في الفيزيك هو لو طون. اش كاين هنا؟ كاين تي كندير تي. هذه هي الاناليز ديمونسيونيل. كيهموني لي زونيتي فقط. دونك سي اش غيساوي ليا؟ نطلع هذا هنا ونهبط هذا هنا. اذا لو ديمونسيون دو سي غيساوي ليا هو لو ديمونسيون دو اي فوا لو ديمونسيون دو تي سور لو ديمونسيون دو يو. نشد هاد لي دو ديمونسيون هذا فوالا ونشد هذا وبيان سور نعوضهم في الطو. دونك لو ديمونسيون دو طو à quoi est égal? Voilà la dimension de R, les U sur I
fois le dimension de C اللي هو شنو هو اللي هو I fois T sur U مشات ليا U مع U مشى ليا I مع إيش بقات ليا بقى ليا لو ديمونسيون دو طون شنو لو ديمونسيون دو طون هو غران تي دونك مال هادي لو ديمونسيون دو طو هي شنو هي تي دونك اش كنقول ليه طو اي هوموجين افيك لو طون اذا فريمون هاد لو برودوي ار سي راه هو لا كونستون دو طون ديال لو سيركوي بيان سور جيست واحد البيتي رومارك هنا هو انه ملي يكون انا خدام في ليكريتور مع الزربه يقدر يكون واحد الكروندور اللي هو فاريابل وانا قلت لكم لي كروندور فاريابل خصهم يكونوا مينيسكول انا نديرو ماجيسكول دونك رد معايا البال ديما هنا هاد لي كروندور اللي هما فاريابل ديرهم انت مينيسكول علاش انا مع الزربه نقدر نديرو بيان سور ماجيسكول دونك توجور هاد لي كروندور اللي هما فاريابل ديرهم انت مينيسكول اما لي كروندور اللي هما كونستانت ديرهم ماجيسكول بحال دابا هنا كيو زاد ماجيسكول حقاش بيان سور كو وصلت لا فالور ماكسيمال ديالها ولات كونستونت دونك غنديرها هنا ماجيسكول دونك هذا غير رومارك رد لها البال مساله اخرى ديال قبيله شنو قلنا انهم هاد لي دو هما لي فالور ماكسيمال وعقل على واحد الرومارك امبورطونت وانا دابا هنا كندوي فلا شارج رومارك فلا شارج هادي بيان سور ملي غندوي على الديشارج غندوي على دوطخ رومارك رد معايا البال هنا اش غادي نلقى بالنسبه لليو سي وبالنسبه للكيو غنلقى لي سوليسيون دي زيكواسيون ديفيرونسييل s'écrit sous cette forme UC égale à E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. Bien sûr هادشي غادي نوصلو بالديمونستراسيون. انا بغيت نوصل لك غير واحد الانفورماسيون هنا. اش كتمثل لي E بالنسبه لليو سي؟ اش قلنا؟ هاد E représente la valeur maximale ديال يو سي. هاد E représente la valeur maximale ديال يو سي. اذا في لي سوليوشن ديال لي زيكواسيون ديفيرونسييل اش كنلقاو بالنسبه لليو سي وبالنسبه للكيو في لا شارج كنلقى ديما سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ديالهم اش كتساوي لا فالور ماكسيمال ديال الكروندور عامل فاكتور دو 1 مو اكسبونونسيال موان تي سور طو بالنسبه للكيو اش غنلقاها غتقول لي استاذ تو سامبلومون كيو غتلقاها هي او فوا سي فاكتور دو 1 مو اكسبونونسيال موان تي سور طو ديما كتلقى هنا الكروندور ماكسيمال ديال هذا فاكتور دو 1 مو اكسبونونسيال موان تي سور طو ديما هذه جوست بيتيت رومارك غادي نحتاجوها من بعد دونك ديما في سوليسيون في لا شارج ديال يو سي وديال كيو اشنو كتلقى لا فالور ماكسيمال مضروبه في 1 مو اكسبونونسيال موان تي سور طو هذه كتبقى تعاود هنا وهنا اذا اش كيتبدل لا فالور ماكسيمال بالنسبه لليو سي لا فالور ماكسيمال هي او والسوليسيون ديال كيو بالنسبه لكيو لا فالور ماكسيمال هي او سي وبيان سور هادشي راه ا ديمونطري وغادي نوصلوا ليه بالديمونستراسيون ان شاء الله في لا سيونس بروشين دونك عقل لي غير على هاد لي رومارك هادشي كامل غنبينوا عليه انه في سوليسيون كتلقى لا فالور ماكسيمال مضروبه في 1 مو اكسبونونسيال موان تي sur taux. Donc maintenant, قبل ما ندوزو l'équation différentielle en fonction de I et en fonction de UR bien sûr حقاش هما لي فاريابل اللي بقاو لينا هنا I و UR قبل ما ندوزو لي زوطخ équation différentielle اللي بقاو لينا اللي هما I en fonction de UR قلنا ما غندوش على EE و PE يعني الانرجي الكتريك ولا البويسونس الكتريك حتى الديشارج لان في لا شارج ما كاينش لي سوليسيون ديالهم غادي نشوفوا واش هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي لقينا ديال يو سي و كيو ديما غنبقاو نلقاوهم بحال لانه كاين بعض التلاميذ اللي كيحفظ لا فورم كتقول لي يو سي كيقول لك هي يو سي بلس ار 7 دي يو سي هذه كتساوي او نو بيان سور هاد لا فورم كيتبدل على حساب لو سيركوي ديالك دونك il vaut mieux انك تكون ضابط داكشي كامل اللي قلناه سوا في لا سيونس الاولى سوا في هاد لا سيونس علاش مثلا سيبوزون مثلا انا غنجي هنا لو سيركوي ديالنا جو في اجوتي ان اوتر كوندونساتور ها هو هذا نسميه سي 1 وهذا نسميه سي 2 هذا نسميه سي 1 وهذا نسميه بيان سور سي 2 هذا الطونسيون الاول نسميه مثلا او 1 وهذا الطونسيون الثاني ها هو ايجابيه غادي غدور هنا دونك غادي نسميها او 2 نقول لك مثلا في ليكزارسيس trouver l'équation différentielle en fonction de U1 دونك لو سيركوي شنو ولا عندك فيه ولا عندك فيه دو كوندونساتور اذا واش ليكواسيون ديفيرونسيال غنلقاها نفس لا فورم لا غتبدل لا فورم ديالها وبيان سور غيدخلوا فيها دو كاباسيتي تما دونك شنو غادي ندير انا هنا شنو بغينا نلقاو ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو U1 يعني لا طونسيون ديال واحد كوندونساتور دونك لا طونسيون ديال هذا وانا اش عندي دابا لا بغيت ندير لا لوا دي ماي اش غنقول U1 بلس UR بلس U2 كاملين كاينين في لو سيركوي هادو شتيهم
كاملين دي طونسيون كاين في لو سيركوي. لا سوم دي طونسيون ديال لي ريسبتور كاملين اش غيساوي؟ يساوي بيان سور او. دونك عندي هنا عندي يو 1 بلس يو 2 فوالا بلس يو ار اش كتساوي ليا؟ كتساوي او. واشنو قال لي في لا كيسيون هو؟ قال لي بغيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو 1. يعني خصني نحيد هذا ما يبقاش قدامي ونحيد هذا ما يبقاش حتى هو في ليكواسيون. نلقى ايكواسيون فيها غير يو 1 فقط وفيها البريميتيف بيان سور وفيها الديريفي ديال يو 1. علاش؟ لانه ايكواسيون ديفيرونسيال. هنا بيان سور خاص ليتوديون يكون مراجع لي رومارك اللي قلت ليه في لا سيونس نيميرو 1. اشنو قلنا؟ قلنا هاد لي دو كوندونساتور سون اسوسيي اون سيري. علاش؟ ها هو الكورون جاي، ها هو الكورون جاي، ها هو الكورون جاي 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 جاي. نفس الكورون اللي غيدخل هنا هو اللي غيدخل هنا. كاين واحد اللي يقول هذه نو، نو ماشي نو، هذه هي لانترسيكسيون دو 3 فيل. مي لو سيركوي مالو من هنا؟ لو سيركوي ايت اوفير، شتيه بو فيرمي غتولي هذه نو. دونك مالو هادو سون اسوسيي اون سيري. قلنا لا شارج كتكون كونستانت، لي شارج دي كوندونساتور كيكونوا ايغو. دونك هذه رومارك خصني نعاود نفيكسيها. لاسوسياسيون اون سيري Q1 كتساوي Q2. زيد شنا ان لا كاباسيتي ايكيفالونت هي C1 فوا C2 على C1 بلس C2. هادشي كامل شناه في لا سيونس نيميرو 1. قلت لكم اتونسيون لهادشي هذا. دونك بالنسبه لهادشي اللي عندنا حنا دابا هنا، بما ان Q1 كتساوي Q2 غتقول لي استاذ اوتوماتيكمون شنو هي Q؟ تقول لي Q هي C فوا يو سي. اذا لا قلت هنا Q1 غنقول هنا C1 U1 ولا قلت Q2 غنقول C2 U2. غتولي عندي اش؟ غتولي عندي C1 فوا U1 كتساوي C2 فوا U2. علاش؟ حقاش Q1 كتساوي Q2 و Q1 هي C1 U1 و Q2 هي C2 U2. اذا اش غتساوي لي U2؟ غتقول لي U2 استاذ تو سامبلومون هي C1 فوا U1 على C2. وعندي UR اش كتساوي UR؟ غتقول لي هي R فوا I. عادي هادي. اذا R فوا شنو هي I؟ هي دي كيو سور دي تي. هو قال لي عطيني ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو U1. اذا واش نختار Q1 ولا Q2؟ نختار Q1. علاش؟ لان لي دو سون ايغو، اللي اختاريت بحال بحال. اذا نختار Q1. علاش؟ لان بغيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو U1. شنو هي Q1؟ Q1 نعوض بهادشي. Q1 هي C1 فوا U1. اش غدير C1؟ غتخرج لانها كونستونت. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا U1. غتولي عندي هي UR كتساوي ها هي مشوايه عليك ها هي Q1 شنو هي C1 فوا U1. اش غندير C1؟ عندي كونستونت مضروب في فاريابل. اش غندير الكونستونت غنخرجو؟ غتولي عندي هي R C1 فوا D1 سور DT. هذه هي UR. دونك ماتنون نجي نعوضو هنا. عندي U1 هي بلس U2 اش كتساوي U2؟ غتقول لي هي C1 فوا U1 على C2 بلس UR. شنو هي UR؟ هي RC1 DU1 sur DT. كلشي اش كيساوي؟ كيساوي بيان سور E1. نفاكتوريزي هنا ب U1 غتولي عندي U1 فاكتور دو كوا؟ فاكتور دو 1 بلس C1 sur C2 بلس RC1 DU1 sur DT égal bien sûr E. نعمل هنا غتولي عندي U1 فاكتور دو C2 بلس C1 على C2 بلس RC1 DU1 sur DT égale bien sûr E. نقسم كلشي على RC1. كلشي هادشي نقسمو على RC1. اش غيولي عندي هنا؟ غتولي عندي U1 ها هي على RC1 ها هي في C2 بلس C1 على C2 بلس هادي مقسمة على RC1 مشات بقات ليا DU1 sur DT كتساوي هاد الكروندو مقسم على هذا هو E على RC1. هاد C1 هادي ندخلها هنا ياك ضرب ندخلها هنا غتولي عندي هي U1 هنا C2 بلس C1 على C1 فوا C2. وبيان سور هنا ما ننساوش انه كاين لا ريزيستونس R. هاد الكروندور هذا تو سامبلومون هو 1 سور سي ايكيفالونت. علاش؟ لان سي ايكيفالونت الفوق كينضرب والتحت كاين لا سوم. انا تولي عندي هنا هي U1 ياك فاش مضروبه فوا 1 sur R fois C équivalente. لأن هذا 1 sur C équivalente. 1 sur C équivalente fois R هي هذه بلس DU1 sur DT كتساوي E sur RC1. بهاد لا ميثود لقيت ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون
de U1. Donc supposons maintenant طلب مني la valeur maximale ديال U1. غادي نجي هنا ونعوض U1 ب U1 max. غتولي عندي U1 max fois 1 sur R C équivalente plus DU1 max sur DT كتساوي E sur R C1. U1 max هو variable U1 ولكن في la valeur maximale ديالو كيولي كونستونت. هادشي قلنا بيان سور. اذا هادشي كامل غيمشي ليا بيان سور زيرو. اش بقات ليا هنا؟ بقات ليا تو سامبلومون U1 max sur R C équivalente ها هي كتساوي E على R C1. مشات ليا R مع R. اش بقى ليا تمايا؟ بقى ليا بيان سور U1 max على C équivalente كتساوي E sur C1. دونك نكمل هنايا غتولي عندي U1 max égal هاد الكروندور اللي هنا C équivalente طلع الفوق égal bien sûr E fois C équivalente sur C1. donc automatiquement تولي عندي هي E fois شنو هي C équivalente؟ هي C1 fois C2 على C1 plus C2 sur C équivalente. مشات لي C1 مع C1 بقات لي هي E fois C2 على C1 plus C2. هذه هي U1 max. Bien sûr بهذه القضيه هذه بدي نوصل لك دو remarques essentielles. لو remarque الاولى هو ان لا فورم ديال ليكواسيون ديفيرونسيال الا مشينا حتى زدنا واحد الكوندونساتور كتبدل. بيان سور كتبدل ماشي شي حاجه اللي صعيبه. اشنو درنا؟ خدمنا بداكشي اللي شفناه في لاسوسياسيون اون سيري. نقدر في سيتواسيون اخرى نخدم بداكشي اللي شفناه في لاسوسياسيون اون باراليل. هذاكشي علاش لا سيونس الاولى تري امبورطونت. خدينا لو برينسيپ ديال لاسوسياسيون اون سيري اللي كتكون فيه لا شارج كونستانت. كون Q1 كتساوي Q2 وبيان سور وصلنا لا سوليسيون دوموندي في ليكزارسيس. المهم هو انه ما كتكونش عندي ديما نفس ليكواسيون ديفيرونسيال على حساب لو سيركوي عندي اشنو فيه. مي الا جمعتي الكونسيبت ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي شتي انت بازي ملي كيكون عندك انت كوندونساتور واحد مع كونديكتور اوميك واحد وجمعتي داكشي اللي شفنا في لاسوسياسيون اون باراليل ولا اون سيري سوا ديال ريزيستونس سوا ديال الكاباسيتي ما غتخاف من حتى حاجه. داكشي غيجيك ساهل. دونك هذه رومارك نيميرو 1. الرومارك الثانيه رد معايا البال هو ان لا فالور ماكسيمام ملي كان عندي انا كوندونساتور واحد كانت عندي يو سي ماكس كتساوي او. مي ملي ولاو دو كوندونساتور ولات بيان سور يو سي ماكس ديال واحد الكوندونساتور. هاد يو 1 شنو هي يو 1؟ راه هي يو سي ماكس ديال الكوندونساتور نيميرو 1 يعني نقدر نسميها يو سي ماكس 1. ما بقاش يو سي ماكس 1 كتساوي او. علاش؟ غيوليو هاد لي دو كوندونساتور يبارطاجيو بيناتهم لا فالور دو او. والدليل قدامك واللي هي بيان سور فالور انفيريور à E. لأن بيان سور لا فالور ماكسيمال لو سيركوي ديال أي طونسيون راه هو بيان سور E. مابقاش عندي لا فالور ماكسيمال ديال أي كوندونساتور كتمشي ل E. وبيان سور هادشي غنشوفوه اون ديتاي اونكور ملي غندوي على لي سوليسيون دي زيكواسيون ديفيرونسيال. دابخي الرومارك اللي قلت لك قبيله اش غنلقى السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال بيسكو U1 هو الفاريابل. لا سوليسيون كي غتكتب على هاد لا فورم U1 دو تي ايغال كي غنلقاها ديما كتلقى لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال الفاريابل فيها اش كتساوي؟ كتساوي لا فالور ماكسيمال ديال هذا اللي هو في الحاله شنو هو؟ اللي هو او سي 2 على سي 1 بلس سي 2 فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. هذا هو السوليسيون اللي غنلقاو. عقلوا معايا على هاد لي زيكواسيون ملي كيكون عندي كوندونساتور واحد سوا يو سي سوا كو. هادشي غنبينو عليه. وعقلوا على هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها دو كوندونساتور واللي بيان سور حنا اختارينا اننا نلقاوها اون فونكسيون دو U1. يقدر يقول لي trouver l'équation différentielle en fonction de U2 بحال نفس البرينسيپ. المهم قال لي على هاد لا فورم هذا وغادي نبين لك فريمون ان لا سوليسيون هو هذا. دو مانيير جينيرال اشنو خصك تلقى في السوليسيون؟ خصك تلقى السوليسيون سوا دوي على لا طونسيون ديال واحد الكوندونساتور سوا كدوي على لا شارج ديال واحد الكوندونساتور. ديما كتلقى لا سوليسيون ديال هذاك الفاريابل اللي كاين في ليكواسيون ديفيرونسيال كتلقى مالو كتلقى فيه الفالور ماكسيمال ديال هذا فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. وهذا الشيء غنوصلوا له بالديمونستراسيون. من تعقل لي على هاد ليكواسيون ديفيرونسيال ملي غندوي على لا سوليسيون ديالها بلي ديمونستراسيون ماتيماتيك اشنو غنوصلوا لهذا الشيء هذا. ماتنو غادي نشوفوا ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو ار و اي. هما لي دو فاريابل كيتصرفوا بنفس الطريقه كيف ما كيو و يو سي كيتصرفوا بنفس الطريقه. علاش؟ لانهم بروبورسيونيل سولون ليكواسيون ديال كيو كتساوي سي فوا يو سي. Donc le comportement de U C غتكون بحال Q. علاش؟ حقاش les deux facteurs bien sûr sont proportionnels. Donc UR égale à R fois I. Les équations différentielles de UR و I غيكونوا semblables غيكونوا كيتشابهوا
وحتى لي سوليسيون ديال يو ار و اي كي بيان سور كيتشابهوا. علاش؟ لان يو ار و اي bien sûr sont proportionnels selon la loi d'Ohm. Donc maintenant on cherche à l'équation différentielle en fonction de UR. ديما la loi des mailles غنرجعوا دابا لو سيركوي ديالنا، لو سيركوي العادي ديالنا عندي كوندونساتور واحد وكوندكتور اوميك واحد. دونك غادي نرجعوا نسموها كاباسيتي سي وهذه نرجعوا نسموها يو سي بعد ما شفنا ديفيرونس. دونك ديما اش غنقول UC plus UR égale bien sûr E. هنا باش تلقى ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو UR عندك جوج ديال لي ميثود، سوا تخدم بالبريميتيف سوا ديريفي كلشي. دونك انا غندير معاك الميثود بلو سامبل، غنجي هنا وغنديريفي هادشي كامل، غيولي عندي دي يو سي سور دي تي بلس دي يو ار سور دي تي كتساوي دي دو او sur dt. حنا قلنا انك او كونستانت ديريفي ديالها شحال غيساوي زيرو، وغنعوض او سي شنو هي؟ بيان سور او سي هي كيو سور سي بلس دي يو ار سور دي تي. لاحظ معايا ان يو ار ما كنمسهاش، علاش؟ لان بغيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو ار. سي مالها سي كونستانت، غندير ليها نخرجوها تولي عندي هي واحد على سي في دي كيو سور دي تي بلس دي يو ار سور دي تي ايكال بيان سور زيرو. شنو هي دي كيو سور دي تي؟ دي كيو سور دي تي هي اي دونك تولي عندي هي 1 سور سي فوا اي بلس دي يو ار سور دي تي ايكال بيان سور زيرو. سولون لا لوا دوم اي هي يو ار على ار، نجي نعوض هنا غتولي عندي 1 سور سي فوا يو ار سور ار بلس دي يو ار سور دي تي ايكال بيان سور زيرو. نضرب كلشي في ار سي. دونك لو ضربنا كلشي في ار سي اش غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي يو ار ها هي بلس ار سي في دي يو ار سور دي تي وبيان سور ار سي في زيرو هي بيان سور زيرو. هذه ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو يو ار. كونسيرنون ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي نقدر نجي غير هنا ونعوض يو ار بار في اي، نعوض يو ار باش بار في اي تولي عندي هنا هي ار في اي بلس ار سي دي سور دي تي ديال ار في اي ايكال زيرو. ار مالها كونستانت، غندير ليها نخرجها تولي عندي هي ار في اي بلس ار كاري فوا سي دي اي سور دي تي كتساوي زيرو. نقسم كلشي على ار، اش غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي اي بلس ار سي دي اي سور دي تي ايكال بيان سور زيرو. هذه ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي. دونك ما كاينش ليش نعاود نفس الديمارش، لانه حتى في اي اش كدير؟ الا بغيت ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي ندير نفس الديمارش وغندير في كلشي وتما غادي بنفس لا ميثود. وبيان سور حتى هنا نقدر نكسبلوتي لي زيكواسيون ديفيرونسيال، تراسي ليك دي يو ار سور دي تي اون فونكسيون دو يو ار واللي غتكون بيان سور اون فونكسيون لينيير. دونك هذاك الشيء اللي قلنا قبيله تبقى خدام بنفس البرانسيب ديالو. تقدر تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال بو اوسي اكسبلوتي ليكواسيون ديفيرونسيال، تلقى دي فونكسيون سوا لينيير ولا افين وكتاكسبلوتي الغراف ديالك دو لا ميم فاسون. Donc avant les mots finaux de cette séance, quelle est la forme de le diagramme ou bien de la figure qui représente la variation de DUR sur DT en fonction de UR. Donc رنسنا les réponses ديالكم la forme de la droite هذا ou bien l'aspect de la droite qui représente la variation de DUR sur DT en fonction du ER. J'attends bien sûr les réponses ديالكم في les commentaires على هاد la question هذا كيفاش غيكون لا فورم ديالو او l'aspect ديال لا droite، وغادي نعرف bien sûr من خلال les réponses la compréhension de chaque élément. دونك وغادي نشوف bien sûr حتى l'intérêt ديال l'étudiant vis-à-vis ديال هاد لي كور هادو اللي غنبقاو نديروهم توجور، وديما غادي نبقاو نفيناليزيو هاد لي سيونس بدي كيسيون نعرفوا le degré compréhension bien sûr de chaque étudiant. Donc maintenant nous avons arrivé à la fin de cette séance malheureusement. Je n'ai bien sûr le concept du générateur de tension. Le générateur de tension, la tension dialo constante, mais le courant dialo variable. Nous avons générateur de tension idéal. Ou comme nous avons dit la séance précédente, le mot idéal signifie que la résistance interne égale 0. Le mot est un générateur de tension. علاش؟ حقاش la tension dialo constante. وهذاك الاول سميناه جينيراتور دو كورون حقاش لو كورون ديالو هو اللي كونستانت. شفنا لي زيكواسيون ديفيرونسيال بوسيبل بيان سور. دونك في لا سيونس بروشين غادي ندويو على لي سوليسيون دي زيكواسيون ديفيرونسيال وغادي نشوفوا اوسي لا فاز انرجيتيك ديال لو كوندونساتور. دونك تسناو لا سيونس بروشين
فيها plus et plus détails اللي هما très intéressants concernant le cours dès le circuit RC, bien sûr pour se préparer vraiment et d'une manière solide l'examen national. Donc ما تنساوش toujours كما كنقول لكم تبارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.